أزول في الأول نصوفي سؤال العسلامة نون كون يوم راك حملنا تفرم لاشين يوتيوب كابيلي ار تي في دي تزوارة دينيغ ميرسي بوكو بور فوتر فيداليتي ثاني مرت نون سواتاست ما إلا مازالو تابوني مرا لاشيناكي با أبوني كليكيت في أبوني لا كلوش نيداغان اي بي بارطاجيت لو لايفاكي لايكيت بارطاجيت داناكين لاشيناكي فوالا دونك ساكي اون مع جوست اون بوتيت فيديو فين يسالني نقوري دي فران افتر فاتي مزيان نقري لا جي اس كا هاكو ديالنا كاين لي ريزولتا لي ريزيرف يدخل نتاع ربعت لا جي اس كا من بعد تملي تينس زات ربعت نعين مليله لاسام دونك تزرى ميمار هذاك من بعد ملي مع ذا يون غير يون دينا لا جي اس كا تذكر يعني ثلاثه تنقيضين ثلاثه اطس كسويين اي بان السكري كمال عبد السلام يخدم ديكو لي ريزيرف لا جي اس كا لا فورمولي لي ريزيرف في ميورار حمزه زياده كيري سميث يمي على حسب نسن يورار alors qu'il était suspendu normalement mais يسعى 40 كارتوين ثي وراغي دونك يعشان يظل ذكيض نعساكيني هذه سوايعتي مزوره يفقد الخبر يسالي ذاكن ذاين du coup la commission de discipline elle a statué وكيزميت ذا الراي اذا كنت ربحت لا جي اس كا ذنت ساتي ربح انت ملي لي ثنيا ودوكو تبوي ثلاثه تنقيضين وثلاثه يسويين غير ولاش دونك تربح تاع كينيا توكدد ذاك نام يورار راكي حمزه زياد الا يورار ولا يسعى 40 كارتوين ثوراغي نقبل دونك يوت الخمي جالسين سوا تصي تربعت لا جي اس كا دوكو لا فيراكي تفقد ديس ملي لي ثنين لا جي اس كا عين ملي لا داك تربعت عين ملي لا يتزوارا خطنت 40 مليون 40 ميل دينار 40000 دينار ايمي كوندويت انكوريكت هذا شو مقارن كوندويت ان كوريكت من والذين تربعت كاين ملي لا كميت بدات ملي لي ثامي كفا نثني ذا مجد يعيا ذا النعيا اما يميورارن اما لي ديريجون اما القبايل سي دو راسيزم بور سيك يعني نورمالمون سا دو ايتر اون سانكسيون بلوس سيفير كو ثاغينيا parce que c'est inadmissible en 2021 des propos racistes etc. Donc ça c'est une chose. Donc 40 000 dinars pour conduite incorrecte pour l'équipe Aguin Aïn Mlila. Sinakin pour l'affaire Aguin Ziyad Hamza, du coup l'annulation du match, le verdict c'est l'annulation du résultat du match, du coup le résultat Niyonarion Utouah Severa. لا جي اس كا du coup نتاتي قوغال نتربح ملي ليث بثلاثه تنقيضين ثلاثه غير ولاش وتربعت ناين ملي لا كسنس ثلاثه تنقيضين بلوس تنقيضني قوسني مع الناس 40 تنقيضين اميورا راكي زياد حمزه تختار 40 ملي نوت سورارا والسكرتير جينيرال نتاع ربعت كاين ملي لا توهامي محمد تختار اغور اغور كنا نجوان ويسعى غزرف هذه شماري نورار وذا ثلاثة عين مليلات تخطى 300 ألف دينار يمعنا 30 مليون هكاكا سنتيمنين للجزائر فوالا دونك يوث لافير كارز مليح مليح تربيع لا جي اس كا يميل كاينين اللي غيقرحي مليح مليح الحال ايغرو تربيع لا جي اس كا السنة على خاطر تمليليت لازم تربح حباتو على لا جي اس كا تربح شنو جا تربيع لا جي اس كا من بعد ربح هاكي ادالي غير ممكن ويس تربيع لا جي اس كا دايله ممكن ويس 4 41 تنقيضين من زاد كنا مكان مزوت في 450 تنقيضين فيرس تربعت الصورة 46 تنقيضين امكن ويس 3 تربعت مولودين وهران 44 تنقيضين سينا كان لا جي اس كاس 41 نتنقيضين ولا جي اس كاس خصيتي تملي لي 3 ورار قلنا 20 غوش تزاد تربعت نسير بالوزداد تربعت بالوزداد تسند غاد فير تربعت كلا جي اس كاس 40 تنقيضين وتابعت نسير بي خص تسنات نتمليلين خص تمليلين تاع لا جي اس كا كويت نتمليلين ثنيون مع ناس لا جي اس كا ثورة ذي عدنيني الى قد ربح ذي سي ار بي على خاطر نكا تابعت نسي ار بي خصيت يعني ولكن القيمه لي سيور كان ويس ثلاثه الى قد نربح سي ار بي وكتنسبعد في اللعنه سي لكن سي سورانيه ذي البوديوم نزار هذاك السي ار بي ما فاضت تصرف هذا تشكيل كان سي عيود دعيان صاير دا شو راه تخمض النظام دونك من بعد ياكينيا تابعت لا جيس كاتوال دونك كان ويس ثلاثه ويس 41 تنقيض تابعت العيم ليله ومن بعد مسكسن تنقيضين اللي لقيت 34 باتو غالتورا 31 تنقيضين وكان ويس 11 وزاري غير كان لي بوت اسكو ثلاثه ولا شي قالت نكونطابيليزيني تاع ربعه لا جي اس كان ستان سكور 3-0 مي وتكينا راه دي 8 مليون زمان دي كسويين
يساعد تربح الشغل يقول زريغارا يمي ديال السيت لا فاف نا ال اف بي لا لا ليغ وتخدمنا راه بلي كيد كانت هي تيسويين يمينو ثني تربح لا جي اس كا دونك شويه كي كانوا زريغارا كيبغيو يلحق لا جي اس كا تربح ملي تزات عين مليله ثورا لافير تاع دا تدز تفرز دايني كارزن مليح مليح وتربحت لا جي اس كا تورار سلازكا جمعة ذكوانار بسكرة زات ربعت انتي دوك لام بسكرة احري شوي صار لي كارت فينال نتفوقلت لا ليغ ونزارا ما كنتي دنيا شحال فيردان لا جي اس كي تفوقلت لا ليغ الا قد تربح الا قد ستيلي الا قد سوغال سي ان اوبجيكتيف دي سوين تربحت لا جي اس كي من زارا ذاك ما تربح لا جي اس كي تفوقلت لا ليغ ديجا سي ان تيتر وتسناين il va enrichir le palmarès لا جي اس كا وتسناين يعني كاين يعني سيور تورار تابو قالت لا كافيس كوسي دي تدون فاش تاكيني لا تابو قالت تاكي لا ليغ يفو لا جوي افون يعني ما تصل لي ماتشي مازال سين ثلاثه صاير لي كارت فينال سينا كاين لا دومي فينال سينا كاين لا فينال du coup il faut vraiment la jouer à fond وزريغارا لي ريكومبونس شحال اسكو يعني تصقدري منها خاطر ما كيبغيو الحال ديجا بارتيسيباسيون على كوب لا كاف بلوس ان تيتر بالماريس ديجا سي طري بيان دوكو دار بعض لاجيس كتورا سنه 8 دي جوان هي سنه 4 دي جوان السلام هذاك نتورا المهم يسنق قيد ربي خاطر ما الا تعدات 4 لاجيس سنه 4 دي جوان الجمعه كزات بسكره دي بسكره تيميتا دير ليها في 6 غير 4 تمدي 9 ساعات تمور تيمانا 7 غير 4 ساعات في فرنسا ما الا تعدات 4 لاجيس كتورا 8 جوان تياتا نزات زات 4 ثاني ربحان زات 4 المولوديه وهران او كنت 4 الوداد نتلمسان وسينا كاين ديال الشامبيونا من بعد كان ملي تيدي تسدون تاع 4 لا جي اس 4 زاد 4 مسكره دوار 3 مليلتر شو ديك التاكي تيزيوزو وزاد كنت 4 لا جي اس 3 مليلتر نهار واحد بسكره تخمد مع هذا اليون وفات منوال 3 مليلتر تاع 4 لا جي اس اذا قعدان انا في ذاك لا جي اس خدمت 3 مع دالن دي بسكره وتخسيراره دي مع دالن دا شو تساعد تيسوين قلنا تيسوين تسمى ميال كلت مع هذا اليون نهار يون دوكو يوت نتملي لي ثاني تاع 4 لاجيس كاس السفتاكينيا انا جماعه كيزا تاع 4 بسكره من ولا تاع 4 كاين بسكره انت تنقول كان ويس 12 دوكو قول كان ويس 12 لا سوا شحال نتنقل تاع 4 بسكره تاع 4 بسكره تنقول كان ويس 12 27 تنقيضين دوكو 27 تنقيضين تاع 4 بسكره نزار هذا كان ديوت نتربعت بون ود تساوارا تاسك سويين شو ساعدين الناس زاري غير شحال تسمى ساعدين الناس تاسك سويين ولي الثوره ذاكي كان ثبوت 15 كسويين شو ساعدين الناس 26 كسويين نزار هذا ياكي سفكين ذاك لا ديفونس ناس الي برونابل معنى هذا شو نكون يدير سي 8 نزار تاع 4 لا جي اس كلا طاكي نصف السراري زوين دونك سي كومبليكي وتاع 4 بسكرا نزار هذا كنا لي طري ديفيسيل تو مليح سوفلا بوناري نس ديجا ضزغال الصحراء الناس الواي قال نروي كارزارا لا بولوزي نس غا ساكن الحشيش دا شو لي كاتاستروفيك مش بعيد ربي ثورا قارناك خير ما كنا نلعب تمرين اللي اثنين نروح دونك فاش تتعرض ديما تغيق اللعب وتخدم لي كونتر اتاك رابيد فاش تلاقيني تاع 4 لا جي اس كي لقيتها مليح يمانيس تاع 4 تاعين بسكره لا ميور دي شوز سي دو ماركي دي مزوره على خاطر نزاد كي تمرين كاع قاعدين 4 لا جي اس كاميال تيكل تساوي ناس دي سوين لي سيكوند تيم زوره دقائق تيم زوره تمليليين الا قتيك تلاقي لا جي اس كداك الشيء مناس مشقير ولاش لا كونسونطراسيون ما يصفرك ديال روحهم فوشي 6 صفار 8 مليليتر دينا تبدو لا كونسونطراسيون ودينا تزيد داوي السوين il faut marquer le premier et le plus vite possible باش كان داينا تنغط 4 تاعين بسكره اتبغون ادفر سينا كتنغط سيسوي ويسين اتدزات فيرز دوغالا في مانيك سيرفح دونك كيشبه ضربي والسلام هذاك ندوني سلافاين ديت ملي تا قد يشم سيرفاتي نس فون الصيف ليكيب تيب نزار هذاك السوياد مازال تيتواجرح سي سور يلعب ما يتعب بسلام هذا يلعب معنا السوياد معليش غا سويا شي هذيك شبكارو من انتيزيبو عليه سي با غاف مي وي افنير يفو جوي افيك ليكيب تيب فوالا يفو ماركي دي بوت وياش تمسخير لاش تاكين سلامي تاع 4 لا جي اس مي ما الا تعدى سينا كتلعب زياد داير بحال زاد تاع 4 المولوديه نوارنا الوداد نتلمسان ومن ولا ذي الشامبيونا ذاك تاع 4 لا جي اس كاتي ملي تدون من بعد ولا زاد بالسكر هذه تيزيوزو سينا كاين 9 الكلاسيكو اللي يسمى كود لا جي اس
بما يتورر وزاري غار على خاطر انا كاينه ثورة جبيدة ربق قبل نروح قبل تروح ترفعت لا جي اس كارت وقالت لا كاف لو 20 جوان سي سور هذا ثورة سنة تملي ديجا ما تعدى سنة ما تعدى حريش قبل ويس قبل نتا قالي دومي فينال لو 8 جوان سينار كاين سكويوت نتملي اللي كان راه ثورار هاك تملي تنين سوخان زات سي ار بي نعطيك زات لويسما يتما دو ماتش كلاسيكو يعني سي كلاسيكو لويسما كلاسيكو سي ار بي يعني دو ديبلاسمون à Alger 20 août Bollorine الكوزينه كود بولورين il faut vraiment faire des résultats des les deux matchs à gagner بلوس يفو بطل بسكره دي تيزيوزو الا كتربح بسكره دي بسكره الا كتربح المولوديه الوران هذه يعني كاين الوداد نتلبسان تيزيوزو تفوق لي دومي فينال تفوقات لا ليغ قانا كنكون السلام نكون نتحبي ربي تغبر السلام ربي غادي يحبر وهذه ضباره ما كاين تحبر نكون وسين كي لا جيس كتروح على كاروا الكاميرون 22 دي جواناكيا المورال ابلوك وكتورا زات ربعت كوتون سبور لي دومي فينال الين تفوقات لا كاف والسلام هذا عاود تخدم دي تمليليتني نتوغالين دي لي بول عند تربعت لا جيسكا تربع حد دينا فوالا داش تلاقين السلام ونزرا داك ني لي ريزولطا قاعد ندير الفايده تربعت لا جيسكا وتمليلي ني ديت دونا من لا 25 جورني كي نتوالي هكا في 4 كي الا ندي تزواره ثورا ندم سي 4 تروح على قسنطينه ما هذا تخسر السلام بارا دو داوية لونطونت نسطيف ما هذا تستربح وصورا تتورارك المولوديه الجزائر دي الجزائر ما الا تربح ديال المولوديه لويسما سي تورار زات النهد دي 20 غشت دونك صافي دير تربع عندها يوارست الحال تاغونيتي لا جياس كما الا تربح زات بسكره ادالي ولا دغا ما تربح زات سي ار بي زماره دوال تيسنات نايز ما ميم تمزو توزري ضام كي تصني ماتشي كلان داش كاين سلام السلام العالي مراكن يتربح لا جياس فوالا يمدو كان ويجي دي سلن إساعة وانتني ديني غادا نمليليث إن شاء الله السلام على الجماعة كيني وكاون استوضعتي مليليث لا جياس كان كتر بعث بسكرة دي بسكرة اون اسبيرون كو تيك تلتقي الماتش يسخا تيليفيزي جيسبير نسلام فوالا سوا كيد نبض دو كوارتا كارا تنمرتي مين تقيم ميدنا فودي كارزني تربعت لا جي اس كا سي ان بليزير تربعت لا جي اس كا نفرحس ونسلام لكن la grinta, il y a toujours la grinta. Il faut jouer à fond les matchs. Et voilà, il faut rien lâcher. Parce que nous, la première mi-temps, surtout, c'est catastrophique. Voilà. En tout cas, on vous encourage. أقلع يذون أدواويجيا ذي مزيع ماذا vraiment نسميها إزما وننجرجر لي ليون دي جورجورا il faut être toujours combatif il faut être toujours نزماون فوالا ابونيت على شان يوتيوب كابيلي ار تي في تحضرتي منون ارتوفاث ذا المرتنون